السلام عليكم. المهم هاد لا فيديو هادي غادي نشوفوا فيها واحد التمرين على لا بارتي اونتيير. المهم فيه الكيسيون الاولى والكيسيون الثانيه وريني راه مازال عندي غادي نزيد هنا واحد السؤال ما كاينش، غادي نزيدو في الكيسيون الثالثه في التالي نتاع لا فيديو. الوغ الكيسيون الاولى قال لك سوا ا و بي دو ريال مونطري كو لا بارتي اونتيير نتاعها زائد لا بارتي اونتيير نتاع بي صغر من البارتي اونتيير نتاع ا زائد بي، و لا بارتي اونتيير نتاع ا زائد بي صغر من لا بارتي اونتيير نتاع ا زائد لا بارتي اونتيير نتاع بي زائد واحد. في لا كيسيون الثانيه قال لك عطاك واحد ليكواسيون اكس كتساوي لا بارتي اونتيير نتاع 3 اكس ناقص جوج، و قال لك لي هاد ليكواسيون هادي في ار. المهم نبداو بالسؤال الاول وعندك الساعه ندوزو للسؤال الثاني. السؤال الاول قلت لكم ديما منين تسمعوا لا بارتي اونتيير خدموا بداك الجوج اللي درت في ديك لا فيديو. غادي ندير لهم هناياتي غادي ندير لهم في شي ورقه بوحديتهم باش ما يرونوناش. اول وحده واللي هي مهمه بزاف، بلا الا كان ا اكبر ستريكتومون من بي الوغ ا موان 1 اكبر من او تساوي بي. ثاني وحده اكس غيكون اكبر من البارتي اونتيير نتاعو وصغر ستريكتومون من البارتي اونتيير نتاعو زائد واحد، ولا بارتي اونتيير نتاع اكس كتكون اكبر واصغر، هنايا اصغر من اكس واكبر ستريكتومون من اكس موان 1. هاد الثلاثه هادو ديما غير يكون عندكم شي تمرين نتاع لا بارتي اونتيير خصكم تزيدوهم. واخر حاجه غادي نزيد بلا لا فونكسيون بارتي اونتيير اللي هي مديفينيا ليا من ار فيغ زد، راها هاد الفونكسيون هادي تسميها مثلا اف دو اكس كتساوي لا بارتي اونتيير نتاع اكس. هاد اف هادي راها 60. هاد لا فونكسيون هادي راها تزايديه على ار، يعني الا كان ا اكبر من بي الوغ لا بارتي اونتيير نتاع ا راها اكبر من لا بارتي اونتيير نتاع بي. المهم هاد التمرين هذا غنخدمو بهادي وبهادي وبهادي وبهاد الرابعه هادي. الوغ ردوا معايا البال مزيان، وديما غير نكون خدام بشي وحده منهم غادي ندير فيها واحد الرابيل. ها الاولى الثانيه الثالثه وها هي الرابعه اخر وحده. الوغ نبداو. قال لك مونطري ليا بلا لا بارتي اونتيير نتاع ا زائد بي اكبر من لا بارتي اونتيير ديال ا زائد لا بارتي اونتيير نتاع بي وصغر من البارتي اونتيير نتاع ا زائد البارتي اونتيير نتاع بي زائد واحد. الوغ باش ممكن انني نبدا مثلا نبين على هادي. شنو غادي ندير؟ غادي نمشي لداك الاولى واللي هي هادي اللي عندي، ولا نبداو بهادي احسن، اللي هي اللي هي لا بارتي اونتيير نتاع اكس صغر من اكس. الا مشينا كنديرو بلاصه اكس ا زائد بي، دونك لا بارتي اونتيير نتاع ا زائد بي غتكون صغر من ا زائد بي. حبس شنو غادي نديرو اخر؟ غادي نجيو وغادي نخدمو هادي اللي عندنا هنايا. عندنا اكس كتكون صغر ستريكتومون من لا بارتي اونتيير نتاعها زائد واحد. دونك الا مشينا كنطبقو هادشي على ا و بي، دونك كتكون ا صغر ستريكتومون من لا بارتي اونتيير نتاعها زائد واحد، و بي حتى هو غيكون صغر ستريكتومون من لا بارتي اونتيير نتاعو زائد واحد. هادشي الا مشينا كنديرو لا صوم نتاعهم بجوج شنو كيعني؟ بلا ا زائد بي صغر ستريكتومون من لا بارتي اونتيير نتاع ا هنايا ا زائد لا بارتي اونتيير نتاع بي زائد واحد زائد واحد زائد جوج. ها دابا بينا بلا ا زائد بي صغر من هذه اللي عندنا هنايا او صغر ستريكتومون. الوغ غادي نطبقوا. الوغ الا كان هذا كبر من هذا دونك هذا غادي يكون كبر من هذا. الوغ شنو كيعني؟ بلا لا بارتي اونتيير ديال ا زائد بي اصغر ستريكتومون من لا بارتي اونتيير نتاع ا زائد لا بارتي اونتيير ديال بي زائد جوج. الوغ
شنو غنخدمو دابا؟ غنخدمو هادي بلا الا كان ا اكبر ستريكتومون من بي الوغ ا موان زان اكبر من او تساوي بي. دونك نطبقوه حنا على الفا. غادي نبوزيو هذا الفا وهذا بيتا. عندي انا الفا اكبر ستريكتومون من بيتا. هادشي شنو كيعني؟ بلا الفا موان زان اكبر من او تساوي بيتا. دونك غادي نطبقوها على هذه اللي عندنا هناياتي. دونك تجينا الفا موان زان. الفا موان زان هي غنديرو هادشي كامل ونقصو منه واحد. دونك غادي تبقى عندنا لا بارتي اونتيير ديال ا زائد لا بارتي اونتيير ديال بي زائد جوج ونقصو منه واحد. دونك كتبقى لنا زائد واحد اكبر من او تساوي بيتا. بيتا هي لا بارتي اونتيير ديال ا زائد بي. وهكا غادي نكونو بينا على الطرف الاول وغادي يبقى لنا غير داك الطرف الثاني. دونك بينا دابا على هادي. حنا دابا مازالنا نبينو بلا لا بارتي اونتيير نتاع ا زائد لا بارتي اونتيير ديال بي صغار من لا بارتي اونتيير ديال ا زائد بي. الوغ دابا هنايا غادي نجيو ونشوفو باش ممكن اننا نبينو عليها. باغ اكزومبل الا كنا خدامين بهاد الثانيه هادي لا بارتي اونتيير نتاع اكس اكبر من اكس موان زان. نشوفو هادي واش غادي تخرجنا ولا ما تخرجناش. دونك كنشوفو اكس موان زان صغار من لا بارتي اونتيير نتاع اكس. غادي نطبقو هادي على ا زائد بي. دونك غادي تكون لا بارتي اونتيير نتاع ا زائد بي اكبر ستريكتومون من ا زائد بي موان زان. ما درنا والو. كتجي هنا وكتعوض اكس ب ا زائد بي. صافي هادشي هو اللي مشينا كنديرو. دونك غادي نجيو وغنقولو بلا ا راه اكبر من لا بارتي اونتيير ديالو باغ ديفينيسيون و بي حتى هو. دونك الا كان ا اكبر من البارتي اونتيير نتاعو بي اكبر من البارتي اونتيير نتاعو. دونك ا زائد بي اكبر من البارتي اونتيير نتاع ا زائد لا بارتي اونتيير نتاع بي. عندي انا هنا ا زائد بي ناقص واحد. دونك كنقص هنا واحد ونقص هنا واحد. الوغ شنو غيبقى عندي؟ غيبقى عندي بلا لا بارتي اونتيير نتاع ا زائد بي اكبر من ا زائد بي ناقص واحد. و ا زائد بي ناقص واحد راه اكبر من البارتي اونتيير نتاع ا زائد لا بارتي اونتيير نتاع بي ناقص واحد. دونك غتبقى لنا لا بارتي اونتيير نتاع ا زائد بي اكبر من لا بارتي اونتيير ديال ا زائد لا بارتي اونتيير ديال بي ناقص واحد. الوغ غادي ندير كيما درت هنا غادي ندير حتى هنايا. غنبوزي هذا هو الفا وهذا هو بيتا. عندي الفا كبر من او كبر ستريكتومون من بيتا. دونك الفا موان زان اكبر من او تساوي بيتا. دونك غادي نطبقها على هادو. الوغ تجي ليا لا بارتي اونتيير نتاع ا زائد بي الفا ناقص واحد اكبر من او تساوي بيتا اللي هي لا بارتي اونتيير نتاع ا زائد لا بارتي اونتيير نتاع بي. هذه هي بيتا مازال لي هنا واحد ناقص واحد. دونك ناقص واحد تمشي لي مع ناقص واحد غتبقى ليا غير هذه وصافي. انا وصلت لداكشي اللي بغيت. دونك بينت هذه وبينت هذه. بينت هاد الاولى هذه. منين بينت على هاد الاولى هذه الوغ غنكون بينت على هاد الطرف الاول نتاع المتفاوته. وغير بينت على الثانيه اللي هي لا بارتي اونتيير نتاع ا زائد بي كبر من البارتي اونتيير نتاع ا زائد لا بارتي اونتيير نتاع بي. غنكون بينت على الطرف الاول نتاع المتفاوته واللي هو هذا. الوغ دونك غنستنتج بلا لا بارتي اونتيير نتاع ا زائد بي غادي تكون اكبر من لا بارتي اونتيير نتاع ا زائد لا بارتي اونتيير نتاع بي وصغر من لا بارتي اونتيير نتاع ا زائد لا بارتي اونتيير نتاع بي زائد واحد. وهادشي اللي كاين. دونك ندوزو الكيسيون الثانيه نجاوبو عليها. الكيسيون الثانيه شنو كاين عندنا فيها؟ قال لك عطاك واحد ليكواسيون اكس كتساوي 3 اكس ناقص جوج كتساوي لا بارتي اونتيير نتاع 3 اكس ناقص جوج. الوغ اول حاجه خصني نلاحظها هنايا بلا اكس غادي يكون كينتمي للزاد. علاش؟ على ودي لا بارتي اونتيير كتنتمي للزاد. هذه ديما لا بارتي اونتيير كتنتمي للزاد. دونك و اكس كيساوي ليا لا بارتي اونتيير نتاع 3 اكس ناقص جوج. دونك هادشي شنو كيعني؟ كيعني بلا تا اكس غيكون كينتمي لزاد. دونك غدير له بويسكو لا بارتي اونتيير نتاع
3 إكس ناقص جوج كتنتمي لزد. هادشي كيستلزم وهادي كتساوي إكس بلا إكس كينتمي لزد. دونك إلا كان عندي إكس أنايتي كينتمي لزد غادي نضربو في 3، دونك 3 إكس غيبقى كينتمي لزد، هادي حاجة باينة، ونقصو منو جوج. ألوغ 3 إكس نقصو منها جوج غتبقى كتنتمي ليا لزد، حاجة باينة. ألوغ أنايا عندي 3 إكس ناقص جوج كينتمي لزد، دونك لا بارتي أونتيير نتاع 3 إكس ناقص جوج كتساوي ليا 3 إكس ناقص جوج. علاش؟ على ودي 3 إكس ناقص جوج كينتمي لزد، وأنا ديجا قلت بلا لا بارتي أونتيير نتاع واحد ليليمون ام كينتمي لزد هو نفسو هو ام. ألوغ داكشي اللي غادي نطبق، غادي نبوزي هذا هو ام بما أنه كينتمي لزد، دونك لا بارتي أونتيير نتاعو تساوي هي ام. ألوغ غادي نجي او غنعوض هادي، دونك كتبقى ليا إكس كتساوي 3 إكس ناقص جوج. دونك غادي نحل هاد ليكواسيون هادي ساهلة. كنردو 3 إكس لهاد الجهة تولي لنا ناقص جوج إكس كتساوي ناقص جوج. شنو كتعني؟ بلا إكس كتساوي واحد. دونك واحد هو سوليسيون نتاع هاد ليكواسيون هادي ديالي. وهكا غنكونو سالينا الفيديو، ولكني مازال نزيد واحد الكيسيون على هاد التمرين هذا واللي هي هادي. دونك هادي هي لا كيسيون تاعنا، قال لك حسب ليا لا بارتي اونتيير نتاع جذر ان مربع زائد جوج ان. بصراحه هادي الا ما كنتيش فاهم السيس نتاعها ما غاديش تجاوب عليها، واللي هو اللي غادي نديرو دابا. الا لاحظنا ان مربع زائد جوج ان راها هي البدايه نتاع المتطابقه الهامه نتاع ان زائد واحد مربع. علاش؟ لحقاش ان زائد واحد مربع كتساوي ان مربع زائد جوج ان زائد واحد. الوغ شنو غادي نجي ندير انا؟ غادي نجي غندير ان غادي نبوزي هذا هو واحد الاكس، هذا اللي عندي هنايا هو واحد الاكس، و غادي نجيب داك اكس خصني نجيبو محصور بين جوج نتاع لي نومبر، وديك لي نومبر خصهم يكونوا متتابعين وكينتميو الان. الوغ داكشي اللي غادي ندير. دونك مناش غادي نبدا من ان مربع زائد جوج ان. عندي ان مربع زائد جوج ان غادي تكون اكبر من او تساوي شنو؟ ان مربع. علاش؟ على وديس بالنسبه للناس اللي ما بانت لهمش هادي، لحقاش ان مربع راها اكبر من او تساوي ان مربع، وغنزيد هنايا واحد لو نومبر اللي هو بوزيتيف، دونك ديما غادي تبقى اكبر من او تساوي ان مربع، والصغر ستريكتومون مناش من ان مربع زائد جوج ان زائد واحد. دونك غنزيدو واحد في هاد الجهه، هذه هي شنو؟ هي ان زائد واحد لكل مربع. الوغ غنوصل ان مربع زائد جوج ان صغر ستريكتومون من ان زائد واحد لكل مربع وكبر من او تساوي ان مربع. دونك غادي ندير الجذر هنا والجذر هنا، غتبقى ليا ان مربع اصغر من غاسين نتاع ان مربع زائد جوج ان وصغر من ان زائد واحد. هنا غادي يمشي ليا هذا المربع ياك. دونك شنو قلت انايا هنايا؟ قلت بلا الداله ماشي ليكسبونونسيال، بلا الداله نتاع لا بارتي اونتيير نتاع اكس راها تزايديه على ار. دونك ممكن انني ندير هنايا لا بارتي اونتيير وما يتبدلياش الرمز ان مربع زائد جوج ان محصور بين لا بارتي اونتيير نتاع ان زائد واحد او اكبر من او تساوي لا بارتي اونتيير نتاع ان. قلنا بلا لا بارتي اونتيير نتاع واحد ليليمون كينتمي لزد هو نفسه، بما ان كينتمي لزد دونك لا بارتي اونتيير نتاعو هي نفسه هي ان، وبما ان زائد واحد حتى هو كينتمي لزد الوغ هي ان زائد واحد. الوغ غنوصل في التالي بلا لا بارتي اونتيير نتاع ان مربع زائد جوج نتاع جذر محصورا بين ان زائد واحد وكبر من ان. دابا منين غادي نوصلو هنايا؟ ماشي بزاف نتاع الناس غادي يبان ليهم البلان الا القليل. الوغ شنو ممكن اننا غادي نقولو؟ وصلنا هنايا
لواحد لو نومبر كينتمي لزاد، ولكن هاد لو نومبر هذا محصور بيناياش من بين جوج نتاع لي نومبر متتابعين. جوج نتاع لي نومبر متتابعين هكا مثلا 5 و 6. ناخذ هذا المثال هذا ونشوفوا وصلنا ان هذا وصلنا ولقيناه هنايا. واش هذا الشيء ممكن ولا لا؟ وصلنا بلا لا بارتي اونتيير محصوره بين واحد جوج نتاع لي نومبر متتابعين. دونك الا كانت هنا ولا هنا ولا هنا الوغ راه كتنتمي لار، وهذا الشيء ما كاينش. قلنا راه ديما لا بارتي اونتيير راه كتنتمي لنا للزاد. الوغ هنايا عندنا الوغ راه ما يمكنش باش غنوجدوا بلا لا بارتي اونتيير كاينه هنا ولا هنا ولا هنا ولا هنا. الوغ اما غتساوي ليا 5 ولا غتساوي ليا 6، او لا كما غنديروا هنايا ان وهنا ان زائد 1. هنايا المجال داخل وني هنا ما داخلش ان، حقاش هنا عندي ستريكت، وهنا عندي لا بارتي اونتيير محصوره عندي هنايا. واش ممكن نوجد لا بارتي اونتيير هنا؟ لا. علاش؟ على وديت لا بارتي اونتيير راه كتنتمي للزاد. الا كانت عندي هنايا في واحد النقطه من هذا المجال هذا من غير ان، راه غادي تكون داك الساعه كتنتمي لار. الوغ ما عندي حتى شي حل الا باش ما عنديش شي كيفاش غادي نفسرها. المهم غادي تفهموها نتوما هكا. الا كان عندكم واحد لو نومبر محصور من بين جوج نتاع لي نومبر متتابعين وداك لو نومبر كينتمي لزاد، دونك داك الساعه ضروري داك لو نومبر راه غادي يساوي لك واحد منهم. يا اما غيساوي لك في هذه الحاله ان ولا ان زائد 1. بما ان ان زائد 1 ما داخلش دونك غادي يساوي لك ان. الوغ غادي نقول بلا لا بارتي اونتيير نتاع جذر ان مربع زائد جوج ان كتساوي ليا ان. علاش؟ لحقاش هنا عندي او تساوي وهنا ستريكت، دونك راه ما يمكنش يساوي ليا ان زائد 1. الوغ غيساوي ليا ديريكتومون ان. المهم هادشي هو اللي كاين في هاد لا فيديو، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.